السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير على خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا ان شاء الله بصحه جيده. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم سميره الشماليه، ومرحبا بكم معايا في الوصفه ديال اليوم. كيف ما كتشوفوا اليوم ان شاء الله بغيت نحضر معكم الحشوه ديال الكيش، لان العجين سبق لي حضرته معكم غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. وواحد العصير اللي كيجي منعش بمكونات بساط. على بركه الله ننتقل المكونات وطريقه التحضير ديال الحشوه. وبالنسبة للمقادير، عندي هنا 250 غرام ديال صدر الدجاج، عندي واحد الفلفلة كبيرة مقطعة مكعبات صغار، زيتون مقطع، واحد بصلة كبيرة مقطعة مكعبات صغار. وبالنسبة للتوابل، معلقة صغيرة ديال الملحة، نص معلقة ديال بودرة الثوم، ونص معلقة ديال الفلفل الأسود، ونص معلقة ديال السكينجبير. خديت مقيلة ودرت فيها شوية ديال الزيت زيتون، وغادي نشحر البصيلة ديالي مزيان، وغادي نضيف عليها الفلفل. اذا كان عندكم فلفل ملون ديروه، انا اللي عندي في الدار هو اللي قضيت به. وغادي نضيف صدر الدجاج، وغنضيف التوابل، وغادي نخليهم حتى يتشحروا مزيان. وغادي نحركوها مزيان، وغادي نخليوها طيب. بالنسبه لهاد الحشوه راها كتجي بنينه بزاف، كتجي زوينه، والطريقه ديالها جد سهله، كنتمنىكم تجربوها. دابا غادي ندوزو نحضروا الكريمه اللي غادي نخلطوا بها الحشوه ديالنا. عندي هنا 2 بيضات، واحد دانون طبيعي، 2 ديال الجبن مثلث، نص معلقه ديال بودره الثوم، معلقه ديال النشا، معلقه ديال الحبوب الخشخاش، معلقه ديال خميره الحلويات، ونص معلقه ديال الفلفل الاسود. غادي نخلط البيض مزيان، وغادي نضيف عليه الجبن، وغنضيف دانون، وغنضيف عليهم التوابل. بالنسبه للحبوب الخشخاش علاش اختاريتهم؟ هما غادي يعطيو واحد الجمال ديال الكيش ديالنا، ما كتبقاش الكريمه غير بيضاء هكاك. هانتوما غادي تشوفوا في التقديم ديالهم كيجيو زوينين، كتجي ديك النقيطات ديال الحبوب الخشخاش كيعطيوهم واحد الجماليه. هانتوما غادي تشوفوا معايا، عليها اختاريتهم. غنضيف الزيتون، وغادي نضيف الحشوه ديالي. وكيف ما قلت لكم، بالنسبه للعجين ديال الكيش غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. اذا بغيتوهم الطريقه ديالهم جد سهله، انا غادي نخليهم لكم، واللي بغاهم يدخل يشوفوا. دابا غادي نعمرهم، وفي هذا الاثناء عندي الفران كيسخن على درجه الحراره 170، شعللو غير من تحت تنحس بهم تحمر واحد شويه من تحت، عاد غادي نشعلو من فوق باش يتحمروا لي واحد شويه.
ومن بعد ما انتهيت من التعمير ديالهم غادي ندخلهم الفران وغادي ندوزو مع بعضنا نحضروا واحد العصير اللي كيجي خفيف ومنعش ومكوناته بسيط. على بركه الله ننتقلوا لطريقه التحضير ديالو. عندي هنا 4 ديال البرتقالات اللي قشرتهم وقطعتهم، زولت لهم هذيك الجلده البيضاء. عندي واحد الحامضه حتى هي قطعتها وحيدت منها البودر. 5 معالق ديال السكر حبيبات. بما انه الجو سخون خديت هنا مكعبات ديال الثلج. غادي نضيف عليهم لتر ديال الماء وغادي ندوز نطحنهم. هنا من بعد ما طحنتهم ضروري ما نصفيوهم بهاد الصفايه هذه، ضروري خصنا نصفيوهم. صراحه هاد العصير كيجي زوين بزاف، كنتمنى لكم حتى هو تجربوه لانه كيستحق التجربه، وكيف ما قلت لكم مكوناته بسيط. هنا من بعد ما صفيته مزيان وضروري ما نحيدو هاد الرغوه اللي كتبقى لنا في العصير، ونخليكم هنا ونتلاقاو في التقديم النهائي. هنا الكيش من بعد ما خرجتهم من الفران غادي نضيف عليهم شويه ديال الجبن المحكوك، وغادي ندخلهم للفران حتى يذوب لي هذاك الجبن ونتلاقاو. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيش ديالي من بعد ما خرجته من الفران. كيف ما قلت لكم هذوك الحبوب الخشخاش كيف ما كيف كيجيو عفوا في الكيش ديالنا كيعطيهم واحد الجماليه، كيجيو زوينين في المنظر ديالهم. وهذا هو العصير اللي حضرت معكم، حتى هو كيجي رائع. وبهيدا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنشكركم بزاف على المتابعه، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف على قلوبكم، وكنتمنى حتى انا نكون خفيفه على قلوبكم. وكنقول لكم مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.